كي تمشي في طريقك راكي تمشي بنيتك، بحلمك وبخطاك، ما راكيش طالبة رضا الناس ولا شارحة كل خطوة ديريها. بصح مع هذا كاين دايما اللي يراقب، يفسر ويحكم. ناس ما تعرفكش، ما شافتكش واش عشتي، وتلقايها تهدر عليك بثقة وكأنها تعرف كل شيء صغيرة وكبيرة من حياتك. يشوفوك ساكتة يقولوا مغرورة، يشوفوك ضاحكة يقولوا تتصنع، واقفة على رجليك يقولوا كي جاتها. بصح كي تتعثري يفرحوا ويقولوا باينة هذه من الأول. بصح واش ما يعرفوش هو باللي كل خطوة راكي درتيها كانت بتعب، كل سكوت منك كان فيه كرامة، وكل مرة ضحكتي كنتي تخبي وجعك. بصح هما اللي يشوفوه غير ظاهر برك ويهضروا عليه. وكاين ناس ما تفرحلكش، ما ترتاحش وانتي ماشية، يحسوا بالراحة كي طيحي، يهضروا يجرحوا ويزيدوا من عندهم باش يطفوك. بصح اللي يعرف روحه ما يتأثرش بكلامهم، واللي ماشية بخطاها ماشي لازم ترد على كل نباح وراها. خليهم يهضروا، خليهم يحلوا، لأنهم هم في الآخر صوتهم يروح وانتي إن شاء الله توصلي. ماشي كل كلمة تستاهل الرد، وماشي كل نقد لازم يهمك. كاين كلام نتجوزوه وكاين هضرة ندفنوها في السكوت، لأنه قيمة الإنسان ما يحددها حتى كلام ناس، بل يحددها الثبات والصبر والنية الطيبة. ركزي على طريقك وكملي، ما توقفيش غير على خاطر اللي راهو من بعيد ويشوف فيك ويحكم عليك. راهي حياتك وانت أدرى بها. كي يكون ربي معاك ما يهمك حتى بشر واش يقول. وراكي تعرفي دايما الإنسان اللي شعل النار في ظهر غيره راهو تحرق روحه قبل ما يوصل غيره، لأنه الحقد ما يدمرش الناس الطيبة، يدمر صاحبه من الداخل بهدوء وبصمت وبوحدة. خليه يشعل وانتي طفيها بنيتك، خليه يهدر وانتي كملي طريقك اللي عمره ما يوصل ليها. وهذه هي لمسة اليوم. ناس تهدر، تنتقد وتزيد وتنقص، بصح العاقل ما يردش، ما يتأثرش وما يوقفش، لأنه في النهاية كلاب تنبح والقافلة تسير. وهنا راني بارطاجي معكم بعض اللقطات في يوم العيد الأضحى، أنا وأولادي والزوج تاعي رحنا للغابة، دينا الأولاد ضحكوا لعبوا، تنفسنا بعيدا عن الطاقة السلبية. كما راكم تشوفوا هنا رانا نشعلو، هو راه يشعل في الحطب، وقلنا نبدلو شوية. شولا نسينا الشبكة هذيك تاع اللحم، نسيناها، احتاجينا نشعلو وبغينا نحط اللحم تفكرنا هذيك الشبكة. اي قلت لها صاي، قلت لها غير نحط الشبكة، نحط اللحم كما هكا وخلاص، معليش. المهم درنا نهار شباب، حطيناه كيما هكا وكلاوه بصحتنا، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. المهم هي فيها حاجة، فيها نسيان، فيها نسيان، معليش فوتنا وفاتت، ووليداتنا لعبوا فرحوا. حبيت نبارطاجي مع خوتي وعلاش لا. وهنا الاولاد راهم يلعبوا. المهم كان نهار الشباب، كان نهار شباب، العقوبة للعام الجاي ان شاء الله. ومع السلامة اخواتي في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.